الله عليك. وين؟ اخ على ايام الحلوة تاعتي كيف بص. اخ الله. السلام عليكم يا اخوي. مرحبا عمي، كيف حالك؟ مرحبا عمي. هلا اخوي، جيب الشاي يا ولد، قوم من هون جيب الشاي يلا. هلا هلا من جان هلا. تفضل يابا، هاي الشاي. زي ما اعطي الشاي لعمك. تفضل يا عمي. والله اعطي ابوك اول يا زلمة. تفضل يابا. يا حمار، اعطي الشاي لعمك. تفضل يا عمي. انا بقول لك اعطي لابوك اول يا زلمة. تفضل يابا. علي الطلاق بالثلاثة لا تعطي لعمك اول. تفضل يا عمي. وحياة الطلاق يعطيه تعطي لابوك اول شيء زلمة، خلص. انت بدك تطلق وانت بدك تطلق، صح؟ اريحكم من هالشغلة.